السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا الفيديو نتحدث عن تجميد المشاهدات في اللمحة والمشتركين، وكيف تراسل اليوتيوب بأنه يحلون المشكلة، التجميد المشاهدات أو المشتركين بأسرع وقت. كل ما هنالك هو عندك مشكلة أنت هون في اللمحة، يعني دائما في يمكن باليوم عندك 100 مشاهدة، 50 مشاهدة ما تظهر ولا شيء، أو عندك 200 مشاهدة ما تظهر ولا شيء. كل ما هنالك أنت تنزل هون على الجهة، هذا قناتك مثلا، فيديوهات، هذا كل شيء موجود، أنت تدخل عليه، تنزل على الإرسال تعليقات، هذا إرسال التعليقات، تضغط عليه يظهر لك هذه النافذة. ماشي، هذه النافذة أول ما تكتب المشكلة تبعك. مثلا أنا راح أسيب لكم باللغة الإنجليزية يكون أفضل ويكون أسرع الإجابة. أنا راح أسيب لكم في داخل الفيديو الكتابة هذا، ماشي، ترسلونا. أي أحد بدي يستخدم هذا الكتاب خليه يستخدم، أنا أخليها بآخر الفيديو يكتبها مثل ما هي، وإذا أقدر أنزلها على أول التعليق أو الوصف. أول ما بديت بهذا الشيء شو تعمل؟ تنزل على هون، هذا شايفة اللون الأصفر، اللون الأصفر أنت تحدد المشكلة، تضغط على اللون الأصفر فقط. شوف أنا حددت المشكلة، ماشي، وتضغط على التم، لأن أنت زيادة المشاهدات ما عندك بأي شيء، يعني يمكن من أسبوع، أسبوعين، يمكن شهر، يمكن أيام يعني. وتعمل التم، تضغط على التم، ماشي، شايف تحت هذا احنا عملنا التم، ماشي. شوف هون يعني تظهر العلامة اللي عملناها بالأصفر، شايف عملنا العلامة اللي بالأصفر خلف العلامة الأبيض، هذا النغرة تمييز المعلومات وإخفائها، ماشي. أنت تكتب الوصف هون، أنا أنزل لك هذا أو بخليه بآخر الفيديو، أنت تكتبها مثل ما هي. وبعد ما كملت هذا الكتابة تعمل تصوير مثل ما عملنا، حددت المنطقة، اللمحة، لمحة عدم زيادة المشاهدات أو المشتركين، فقط تقوم بالإرسال. لأن أنا ما عندي حاليا هذه المشكلة الحمد لله، وأتمنى أنه في كثير من القنوات عندهم هذه المشكلة وما يعرفون كيف يحلوا. شايف العلامة يبين بأنه يظهر بأنه أنا حددت على المشكلة، وتقوم بإرسالها لليوتيوب، هم يردون عليك. وفي الأصل هذا إذا أتأخر كثير هذا الشيء، اليوتيوب دائما يتحقق يدويا على المشاهدات. هذا بعض مرات يعني يعملون، يعني يحلون لك المشكلة ويطلقون لك المشاهدات، تظهر عندك 500، 600، 1000، 2000 مشاهدة بأنه انحجز عند اليوتيوب، يطلقونها مثل ما يطلقون صراحة، يعني تشوف أنه ظهر مشاهدات كثيرة عندك، أو يمكن بأنه يرسلوا لك نصفها أو ربع أو كلها، كل المشاهدات، يعني حسب هم يقيمون المشاهدات والشغلات. ولكن ما في أي مشكلة على القناة ولا في خوف، فقط لازم تقوم بإرسالهم. إذا ما تقوم بإرسالهم إنه هذا الشخص ما بده الحل لمشكلته أو ما يهتمون له أبد، أو يتأخر كثير كثير، لازم تقوم بإرسالهم بهذه الطريقة اللي أنا عملتها، ماشي. وهذا أنت فقط ترسل إرسال، تقوم بالإرسال هون وتنتظر، وهذا توقف الفيديو، وقف الفيديو واكتب هذه الكلمات، شايف أنا كاتبة، أنت مثل ما هي تكتبها وخلاص، ما عندك أي مشكلة. وأحاول بأنه أنزلها على الوصف الفيديو أو أنزلها على أول تعليق، أحاول إن شاء الله إذا أمكن. إذا ما أمكنت أنت اكتبها مثل ما هي هذا هون، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديوهات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.